الدراري، واش ما بان لكمش بلي ابراهيم دياز ديال الريال ماشي هو ابراهيم دياز ديال المنتخب؟ ابراهيم دياز هو نفس اللاعب ونفس الموهبه، غير اللي كيتبدل هو البيئة والدور المطلوب منه بين الرباط ومدريد. وعلاش النسخة ديال دياز ديال الريال كتختلف على النسخة ديال دياز ديال المنتخب المغربي؟ مع المنتخب المغربي القائد والمنقذ، ابراهيم كيبان بحال النجم الاول او العقل المدبر ديال المنتخب. الجميع كيتسنى منه الحل، والكره كدوز لعندو تقريبا في كل هجمه. هادشي كيدير عليه ضغط وكيخليه بعض المرات يحتفظ بالكرة لمدة طويلة وكيدخل في مراوغات باش يقدر يخلق فرصة بوحدو، حيت الفريق كله كيعتمد عليه كحل اساسي. ولكن مع ريال مدريد كيتسمى عنصر مكمل. ابراهيم كيلعب حتى فينيسيوس، مبابي، بيلينغهام، والخصوم كيركزوا عليهم بشكل كبير، وهذا الشيء كيعطي حرية ومساحات اكثر لابراهيم دياز. وما مطلوبش منه انه يهز الفرقة على كتافه، ولكن الدور ديالو هو يسرع اللعب ويستغل الفرص. وهذا الشيء هذا علاش مع الريال كيبان اللعب ديالو اكثر جماعيه.